السلام عليكم الاخوان. بونجور ا توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. جينا باش نشوفوا الكينتي نتاع غدا لاندي لو 24 ماي 2021. رينيون ان كورس 3 باري لونشون مع جوج وربع التوقيت المغربي 1600 مترو. قبل ما نبداو الكينتي ديالنا نتاع غدا ندويو على نتاع اليوم. صراحه نتاع اليوم راه بقى عندكم هنايا. الخمسه الاولى كاين البونيس 3 6 14 اي 3. هنا بالنسبه للعب نتاع الفيديو ديال اليوتيوب كاين 5 وكاين الكات في اتونسيون. ما تسالوني والو بالنسبه للنومرات اللي عطيتكم، هادشي اللي كاين اللي يقدر يجمعهم بالصحه وهنيئا له. بالنسبه للجروب اون لي كاين تي فيب كاين البونيس كات في 8 طوال، وكاين اللي فرقنا اللعب كله وكيفاش على حساب كله ولعبوا. بالنسبه للجمليات اللي تعطاو بالنسبه لهذه اللي شفت حاليا، عندنا فرينيون 4 كورس دو 8 جات، وعندنا في يا دينيت الويتكا اوتسايدر، وعندنا الجيملي هذا ضربتو انا 3 فوا دويت فرينيون ان كورس 4، هذا شي 72 درهم تقريبا. بالنسبه للجروب اون لي كاين تي فيب تلعب دي فوا. اضافه على ذلك واحد الجيملي طاحتنا فيه ان 3 والكات ضرب الراس، خسرنا فيه. هادشي اللي كاين جيسكا دابا الى حد الان. دابا راه 4:30، مازال كاين تاع العشيه، مازال لي كورس غيتلعبوا، ومازال بزاف ديال الحوايج. قررت باش دير الكينتي ديالنا نتاع غدا نحيدو عليا بعدا. اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي وي ريد دو وورلد. لونترينور روسي، لو درايفر ماكسيم غيون، اونغار دو 6 ans 61 كيلوغرام تاع الثقل. بور موا هاد العود عنده 11 في الكورسه الاخرى، دوزيام تروازيام سيزيام ساتيام دوزيام في لا ميزيك نتاعو. هنا كيبقى خاسر مع التروا وضارب 10 و 12. بور موا مالغري الثقل غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر. وبالنسبه شي وحدين كيسولوا على ارقام شي بالحمر شي بالكحله، كنديرهم على هاد التشكيل. اللون راه ما عنده حتى شي علاقه باللعب، كنديرهم على هاد التشكيل هذا ديال حمر كحل باش كيعطي واحد اللون زوين في الفيديو صافي. on continue avec le numéro 2, c'est Prince Hamlet, l'entraîneur de la chair chanceuse, le driver Mendizabal, mal de 5 ans, 5 kg once نتاع الثقل، la corde 11 troisième huitième deuxième troisième premier في لا ميزيك نتاعو. بور موا هاد دو كيبقى خاسر مع التروا وضارب تروا وضارب الويت. عاود صراحة ملي ضارب تروا راه يتلعب او كا اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 3, c'est Melfield, la corde 8, 5 kg تاع تقل mal de 8 ans, l'entraîneur Smaga, le driver Demero. quatrième, cinquième, premier, 11e في لا ميزيك نتاعو. بور موا التروا خسر مع الجوج بوحدو وضارب مجموعة ديال الخيول اللي استفناهم هنا 1 10 12 2 و 14 و 9. بور موا كيبقى كفافوري يتلعب غدا هنا. Et on continue avec le numéro 4, le monte, la corde 14, l'entraîneur Barry, le driver Christophe Soumillon, on garde 5 ans, premier, deuxième, troisième, premier, neuvième, عنده هنا واحد troisième. صراحة بور موا هاد الكات ما جاري مع حتى شي واحد جاي براني في هاد الكينتي، مي غادي ناخدو لكم هنا كفافوري يتلعب. Et on continue avec le numéro 5, c'est Darshano, l'entraîneur Boscal Mel, le driver Vogo Mel, longueur de 6 ans, 59 kg تاع الثقل, la corde 10 عنده. 8e, 2e, premier,
deuxième, troisième, cinquième et deuxième في لا ميزيك نتاعو. بور موا كيبقى خاسر مع 13 ورابح 6 7 15 12 et 9. صراحة هاد العود ما غاديش نقتلو لكم في خطرة وغادي ناخدو لكم هناك طوكار le numéro 5. Et on continue avec le numéro 6, c'est Pegasus, l'entraîneur Vermeulen, le driver Mikael Barzalona, la corde 4, premier, 15e, 4e, premier, deuxième et premier. Donc عاود كي عشق باش يدير لاريفي نتاعو مالغري خسارة ديالو مع 5 9 14 كيبقى رابح 12 و 9 و 14 كذلك. دونك بور موا هاد 6 غادي ناخدو لكم هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 7, c'est Gocho Hollywood, l'entraîneur Barbero, le driver Grégory Benoît, la corde 1 57 kg 11 نتاع تقل. Donc كيبقى اونغر دو 5 ans, un de deuxième, troisième, deuxième, 15e, 5e, 4e et 5e. Donc pour moi هاد العود كيبقى خاسر مع 9 7 14 2 3 و ضارب حنا في 7 خاسر مع 12 14 9 وضارب 13 و 8 مي بور موا على حساب لونطرينور ديالو بلاصتو هنا مع لي فافوري. دونك من بعد ما خدينا لو نيميرو 7 كفافوري اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي ساندي زيم l'entraîneur Botti, le driver Hardwin, 8e, 9e, 13e, 5e, 4e et 8e. عنده la corde de 57 kg تاع تقل كيبقى اونغر دو 6 ans. كما كنشوفو هنا هو هذا اللي خاسر مع 9 7 14 2 3 وضارب 13 بوحدو راه سي مور. دونك من بعد ما قتلنا لو نيميرو 8 donc نشوفو le numéro 9 de Big Smoke, l'entraîneur Lerner, le driver Thomas Ronan, la corde de 56 kg نتاع تقل. donc on garde 5 ans. عنده 6e 4e 2e 9e 7e premier 10e في لا ميزيك نتاعو. pour moi هاد الناف كيبقى خاسر مع 14 ضارب 8 3 et 13 ou 6. Donc pour moi le numéro 9 غادي ناخدو لكم كطوكار. Et on continue avec le numéro 10, c'est Yacine Go, l'entraîneur Chappé, le driver Stéphane Pasquier, la corde 5, on garde 5 ans, 56 kg تاع تقل. donc 13e, premier, 5e, 3e في لا ميزيك ديالو من بعد لا رونطري. بور موا هاد 10 كيبقى خاسر مع 3 1 9 لي خديناهم بين فافوري اوتسايدر توكار ورابح 12 راه سي مور. Et on continue avec le numéro 11, c'est Arabino, l'entraîneur Smerzak, le driver Bessenier. donc 56 kg تاع تقل on garde 6 ans, la corde 9 premier 5e 2e 7e et 6e في لا ميزيك نتاعو. pour moi هاد ال 11 كيبقى ضارب ال 14 اي شوفوا واش خاسر مع شي واحد ما خاسر مع حتى شي عاود. دونك سي ان اوتسايدر يتلعب هنايا. من بعد راه غادي نقصو وغنخليوهم 8 دابا نعزلو اللي عندنا بهم الغرض. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي لارنو, donc l'entraîneur Mathieu Boutin, le driver Gérard Moussi. donc عنده 15e 7e 13e 9e 15e et premier في لا ميزيك نتاعو. la corde 13 on garde 7 ans 55 كيلوغرام نتاع تقل. pour moi لارنو كيبقى خاسر مع 3 1 10 14 9 اوتوماتيكمون غنجي هنا غادي نقتلو. Et on continue avec le numéro 13, c'est Nice to See You,
دونك لا كورد 7 55 كيلوغرام ونص نتاع تقل مال دو 8 طون. لونترينور روب كوليت. لو درايفر شيمنو 8 9 8 9 12 14 4 5 في لا ميوزيك نتاعو. دونك بور موا كيما كنشوفو هنا كيبقى خاسر معنا في 8 7 اوتوماتيكمون غادي نجي وغادي نقتلو على حساب لا لوجيك نتاع اللعب، صوف الا دارو شي خواد في الكورسة كيما كيديرو مرة. Et on continue, notre quintet est terminé avec le numéro 14. C'est Saga Team Gad, l'entraîneur Barati, le driver Théo Bachelo. 55 كيلوغرام نتاع تقل مال دو 5 عنده 6ème 5ème 2ème 3ème 6ème 4ème 6ème في لا ميوزيك نتاعو. دونك بور موا هاد الساغا تيم غاد كيبقى واحد العود صراحة مزيان، غادي خفيف في البوا مالغري الخسارة ديالو مع 12 3 9 6 12 عاوتاني هنا راه كيبقى رابح 8 9 اي 6. دونك غادي ناخدوه ك طوكار لو نيميرو 14 وغادي نديرو واحد الخانة ديال اتونسيون غنلوحو فيها جوج نويمرات لي ماشي غنقتلوهم في خطرة مي خصهم يتخسرو عليهم 12 درهم. دونك اوتوماتيكمون غادي نخليو تما لو نيميرو 9 نيت غادي يبقى هنا في اتونسيون. هاد الخانة لي غنديروها هنا غيبقى 9 وغادي نشوفو شنو نزيدو عليه. غنزيدو عليه هنايا صراحة على حساب تقل غنزيدو الاس حيتاش تقيل هنايا. دونك انا هاد الاس غادي نحيدوه من الاوتسايدر وغنخليوه في اتونسيون راه غادي تقيل شويه في البوا. شوفوا واش كيدير هاد 60 كيلو 59 كيلوغرام راه لاحو ميلفيل تفتوش. دونك انا 60 كيلوغرام كانت 8 بارطون غدا راه كينتي. دونك كنظن بان هاد الاس يقدر يكون ما كاينش. دونك هكا نكونو ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه ب8 نويمرات بين فافوري اوتسايدر طوكار و جوج نويمرات بقاو لنا في اتونسيون. دونك 4 7 3 كفافوري 11 2 كاوتسايدر كطوكار 5 6 14 اي اتونسيون 9 1. هكا غنكون ختمت الكينتي ديالي وساليتو وغنقول لكم كان معكم جروب اونلي كينتي فيب كيبخلش عليكم بكينتيات نتاعو. بون شونس اتوس، كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعي و جيمات واللي باقي ما تابوناي كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس. الله يعاونكم الاخوان.